ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان، بالنسبة للناس اللي عندهم هذا المشكل في الشارجور، كتحرك هاد الكابل ديال الشارجور وكيبقى يتقطع بحال هكا. ها هو كيبقى كيخدم الشارجور وكيمشي، ها هو جاري الشاحن، مرة كيشارجي مرة ما كيشارجيش. انا الحل ديالو ساهل بلا ما تلوحوه. غالبا الناس كيكون عندهم شارجور دوريجين وكيوقع فيه هذا المشكل وكيضيعوه، وكياخد شارجور ماشي اوريجينال، وهذا كيكون خطير شويه. من الاحسن تصوبوا هذا الشارجور هذا. كيفاش تصوبوا؟ راه ساهل. كتحلوا ليه ديك الغلاقه ديال الفوق، وكتجبدوا هاد البلاكه ديال هاد الكارت ديالو، كتمشيو للسنينات ديال اليو اس بي، ديال البلاصه ديال اليو اس بي، يعني ديال البلاصه ديال الكابل، كنقولوا حنا بورت يو اس بي. هاد السنينات ديالها هما كتلقاهم مديسودين كيتحركوا. كنشدوهم وكنسخنوهم بالكاويه، كنديروا لهم واحد شويه ديال الليتان اللي هو اللحم، وكنسخنوهم في البلاصه ديالهم بحال هكا. كنسخنوا السنينات كلهم، السنينات غير البلاصه فين كيدار الكابل الشارجور، ماشي شي حاجه اخرى. لان ديما فاش كتركب الشارجور كيبقى كيتحرك حتى كيديسوداو هذوك من بلايصهم. غير كنسوديوهم دابا باش يرجعوا لبلايصهم كما كانوا في الاول. كنسخنوهم بحال هكا، وحاولوا الا كديروا ليتان باش ما تزداش لكم شي سيركوي ولا تزدا لكم شي نحاسه تما. تنمشيو غير بشويه. هما دابا راه سوديتهم، راه ساهل، هما راه ساهلين في الصدور ديالهم. صافي. كنسخنوهم بحال ودابا هكا. غادي نمونطيوها في هاد الكركاس ديالها، هاد الكركاس ديال الشارجور غادي نمونطيو على حقوتر. ها هو راه مونطيتو في البلاصه ديالو، راه كيدخل سكه كما حيدتو كما كيرجع سكه. انا غنرجع ليه هاد الغلقه ديال الفوق، راه عندها الطرقه ديالها غير كتورك عليها وكتشد. ولا استفدتوا في هذا الفيديو ما تنساوش تشتركوا في القناه وتخليو لينا جيم وخليو لينا كومونتير.